ما تهربيش، ما تهربيش حبيبه. هاجي بقى ما ولفاتش، ما شاء الله غزاله. ايوا مشينا تدرناها المشيشه ديال ايناس. ولف اخوتي، ولفوا اخوتي المشاش. كيجيو عندنا حنا مشيشات كيعطيو، ما كتبغيهمش في الدار، ولكن في المغرب كيوكلوهم خوتي. مزاعمين على دارنا، ما كيحيدوش منها مساكن، حدا الدار وحده كاع ولات كتدخل. وهي المشيشه ديال ايناس. يلا تبارك الله، وصل عندي منظمة ومؤدبه ومعلمه كلشي. ها هي فين تخبش الطواليت ديالها، سبحان الله جات تدير les besoins ديالها، سبحان الله. نهار زوين والحال زوين، والجو في فرنسا بدا كيبرد، الجو زوين. بالنسبة للناس اللي كتسول عليا، يسول فيكم الخير والرباح. الناس اللي تشطنات عليا ودخلوا عندي ال privé والواتساب، سول عليكم الخير والرباح. شوية الحمد لله والشكر لله. البارح ثاني ما صبرتش، رجعت l'hôpital لان الدواء ما كنحس بوالو، ما لقاو عندي والو. راه الطب حاروا فيا، ما عندي والو. تحاليل الدنيا والدين درتهم، l'appareil ات درتهم، هبلتهم ثاني البارح. ديك المرة ثاني médecin traitant ثاني والو، مادام طالير ما عندك والو. اشنو عندي الله اعلم. ما لقاو عندي. البارحة عراو ليا كل نصي، وانا الله يستر كنتهرب بحال غادي تقول ما عرفتش غيديروا فيا. كنقول لهم انا اشنو بغيت نعرف، اشنو عندي هنايا، اشنو اللي عندي هنا. راه كاع التحاليل درتهم وكاع les analyses درتهم وكاع les appareils، ما كان كاين لا قلب، ما كاين سكر، ما كاين goitre، ما كاين كلشي، لا برودة لا حتى حاجه، كلشي خرج ليا مزيان. زعما هذاك test كوفيد فين ما نمشي هو اللي كيديروه الاول، اللي كيشكوا فيا. كنتخنق اخوتي، ما عرفت واش ما عند الله ولا ما عند العبد. هاد الخنقه اللي كتجيني، جيت بدقتي من المغرب، من نهار جيت ما شفتش النهار الزين. انا يومين قبل، يومين مرضت في المغرب، حسيت قلت c'est bon، يا ربي عاد قويني باش نمشي. درت القوة باش جيت حرحت البوالو، صافي اللي عطاني داك النهار وانا كنجري، والحمد لله والشكر لله. من نهار جيت وانا الطبيب، pharmacien، l'hôpital، هبلتهم، ما عندي حتى شي حاجة. البارح الطبيب جوج كانوا توانسة، كيقول يا مدام طالي راه ما عندك والو، ما غتموتيش، راه اللي واعر ما عندك حتى حاجة، ما عندك، صحتك مزيانه. وبديت كنبكي، قلت له بغيت نعرف شنو هو اللي هنايا، علاش كنتخنق، ما عرفتش انا كنتخنق من كيجي وكيجيفني، صافي الروح كتبغي تخرج ليا من هنا. ما عندي حتى شي حاجة في حلقي، ما عندي حتى شي حاجة في نيوفي، حتى شي حاجة في ذاتي، اشنا هو ما عرفت، ما نكذبش عليك. mais الحمد لله والشكر لله، هادشي اللي كاين، الحمد لله والشكر لله. ما كاين ما نقول، ما عرفتش. دابا انا متبعة مع واحد الراقي، راه مزيان، تيتشافاو عليه الناس، كيدير الرقية في ال live. mais انا ما كنطلعش مع ال live، كندوز للواتساب نيشان ال privé. في ال live كيديرها gratuit، ولكن ملي كدوزي معاه في الواتساب الاجر ديالو ضروري بحال كاع جميع الرقات. الحمد لله كيرقي عليا، ما كيكون معايا حتى واحد، والحمد لله حتى الدعم كيكون مزيان. انا صحاباتي كلهم باقي لي، كلهم باقي. مريم بنت خالتي باقا في المغرب حيت هي كتمشي حتى الاوت، بشرى باقا في المغرب، سعاد جات اخبار اختها في المغرب، نعيمه صاحبتي يلاه جات من دبي، جات هي عيانه، يعني طحت فيها بوحدي، كلشي مذكره الحمد لله والشكر لله. ايوا راني نتبعها، كيدير الماء ديال البركة وكيدير الرقية. المهم تلفينا ان شاء الله، ماش ما كنقول لكم شوية كنرتاح عليه. mais التجيفه راه كتجيني في الليل، كنتجيف، كنولي نطلع الروح، صافي راه كنشاهد وكنبقى خممه في ديك الدريه. المغرب كنقول راه مع بعضياتهم، دارنا راه بولادهم، مي راه بولادها، بكلشي. كنبقى خممه في بنتي، وطلبوا معايا الله يجعل ربي يهز عليا هادشي. يا اعصاب راه stockage نيت، لا كيكون تيقول لك العين والحسد، ايه، ولكن حتى stockage بنادم كنستوكي داك stockage، داك stress، داك الضغط النفسي. الزيت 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 الزيت. وقيلا البارح كيقلبوا فيا، انا كنتقفز، تقول لهم شنو غيديروا فيا. ايوا راه. مشيت le 23 l'hôpital ومشيت البارح le 29، والطبيب كل مره كل مره. صافي، la secrétaire كتقول لي صافي كاينه بلاصه، اجي دابا. راه كان عندي rendez-vous مع 10:45، عيطت لها قلت لها je peux pas، ما قاداش، ما نقدرش نجي. قلت لها انا غنشوف، ما نقدرش نجي من هنا الخميس ولا الجمعه، نشوف تاني حالتي. ولكن راه كتشدني هاد la crise، كيشدني dans la journée وكيشدني في النوم. ناعسه كتطلع ليا ديك الشرقه وكنتجيف وكيتحبس ليا النفس، النفس يتحبس. ما لقاو عندي الصدر، درت الراديو تاع الصدر ما لقاو والو. اشنو فيا الله اعلم، اشنو بيا الله اعلم.